السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، تكون الصحة النفسية ديالكم مزيان والاحوال ديالكم على احسن ما يرام. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نهضروا على le garant او الضامن. بزاف الاسئلة اللي كيجيوني في هذا الموضوع وكاينين بزاف ديال المغالطات، داكشي علاش قلت غندير هذا الفيديو هذا باش نعطيكم vraiment المعلومات الصحيحة 100% والتعديلات اللي داروا هذا العام بخصوص هذا الموضوع هذا. فاهم شرط خص يكون في الضامن اللي غادي يضمنكم، يعني le garant، خص يكون كيربح 1969 euros net par mois. هادي لا قل ولا اكثر، كيطلبوا لكم هذا المبلغ بالضبط، ولكن هذا المبلغ كيكون بالنسبة ليه هو، عاد كيتزاد عليه 730 اورو ديال الطالب. يعني ديك 1969 اورو كنزيدو عليها 730 اورو كتعطينا في ال total شي 2699 اورو، بمعنى نقولوا 2700 اورو. هذا هو ال salaire اللي خص يكون كيربح هاد ال garant هذا. كان كيربح كتر مزيان حسن لينا، كان كيربح قل واخا غير بمبلغ بسيط راه الصراحة ما كيتساهلوش في هذا الموضوع هذا وما غاديش يكون garant solvable. داكشي علاش ضروري انكم تردوا البال هاد القضية هذه ويكون فعلا كيربح 2699 اورو فما اكثر. ملاحظة اخرى، اذا كان هاد ال garant ديالكم مثلا كاين في la charge ديالو شي واحد اخر، شي étudiant اخر، يعني déjà ضمن شي واحد اخر، ففي هاد الحالة هادي هو كيكون اصلا على ديك 1969 عنده 730 ديال واحد الطالب، كتزاد عليها 730 اورو ديالكم، ففي ال total كتولي 3000 وشي حاجة. داكشي علاش من احسن انكم تشوفوا واحد ال garant اللي ما ضامنش شي واحد اخر من غيركم، هكا كيكون اسهل وممكن انكم تلقاو شي واحد بهاد الشروط هادو. دابا نجيو نشوفوا شكون هذا اللي ممكن انه يضمنكم. Bon، كيقولوا ان الشخص اللي ممكن انه يضمنكم اول حاجة ما يكونش قل من 18 عام، يعني من 18 عام فما فوق. ثاني حاجة يا اما يكون مثلا شي واحد من الاتحاد الاوروبي وعنده الاقامة هنايا في بلجيكا اكثر من 3 شهور او في شي دولة اخرى من دول الاتحاد الاوروبي، او لا يكون مثلا شي واحد اجنبي عايش هنايا في اوروبا. في هذه الحالة هذه ماشي ضروري انه يكون من العائلة، ولكن اذا كان شي واحد اللي اجنبي وعايش على برا الاتحاد الاوروبي ففي هذه الحالة هذه من الضروري انه يكون من العائلة. وفاش كنقولوا من العائلة ماشي يكون ريحه الشحمه في الشاقور، وانما يكون الدرجة الاولى الثانية او الثالثة، بمعنى يا اما يكون من الوالدين، الاعمام، او الخال، الخالة. المهم في هذا الاطار هذا بالنسبة لشكون ممكن يكون هذا ال garant هذا. حاجة اخرى اللي كيسولوني عليها، هاد ال garant هذا فاش غادي يبغي يمشي يصايب لينا هاد l'annexe 32 اللي هي الورقة اللي ديال الضمانة، شنو خاصو يدي معاه ولا كيفاش يدير هذا الشيء. فال garant ديالكم غادي يخرج واحد الورقة اللي غادي نخلي لكم ال lien ديالها في صندوق الوصف، غادي يعمرها بيديه، غادي يعمر المعلومات ديالو، تعطيو لهاد ال garant هذا فين غادي تقراو اسم الجامعة ولا اسم المدرسة اللي غادي تقراو فيها، ضروري حيت كتكتب تما. ولتحت كاينين جوج ديال les choix، يا اما كيضمنكم بالنسبة لهاد العام وصافي، يا اما كي cocher على الخانة اللي فيها انه كيضمنكم المدة الدراسية ديالكم هنايا في بلجيكا، يعني الا كان عام عام، كان عامين عامين، كان 3 سنين 3 سنين، يعني المدة الدراسية كاملة. فهادو هما المعلومات الاساسيين. خلاص كيعمر المعلومات ديالو، l'adresse ديالو وكلشي، كيسنيها وكيمشي للقنصليه ديال بلجيكا، والا كان هنا déjà في بلجيكا فكيمشي la commune كي légaliser ها عادي صافي وكيصيفطها لكم. فاش كيصيفطها لكم كيصيفط لكم photocopie de la carte ديالو، كيصيفط لكم ديك الورقة l'annexe 32، وكيصيفط لكم 3 fiches de paie. حاجة اخرى اللي كنت نسيتها، فاش كيمشي la commune ولا يمشي القنصليه ديال بلجيكا الا كان في شي دولة اخرى، فما كيديش غير ديك l'annexe 32، وانما كيدي معاه حتى 3 fiches de paie. الا كان مثلا في شي دولة اللي خارج الاتحاد الاوروبي ففي هذه الحالة هذه خاص يدي معاه الورقة اللي كتثبت القرابة ديالكم، حيت كما قلت لكم اذا كان برا الاتحاد الاوروبي عايش تما ويعني ماشي عنده جنسية بلجيكيه فضروري يعطي شنو صله القرابة بيناتكم. فهادشي ما كيكونش شفهي وصافي، ضروري انه يعطي ورقة. اذا كان خو كيعطي عقد الزياد مثلا، اذا كان الزوجة والزوجة كيعطيو العقد ديال الزواج وهي غدا هكا، ضروري انه كيدي المهم الورقة اللي كتثبت القرابة ديالكم. زائد كيدي ال contrat de travail، وهاد contrat de travail ضروري انها تكون. صالحه على الاقل العام، بمعنى المدة اللي فيها على الاقل تكون ما يعادل سنة دراسية وحده هنايا في بلجيكا. وكيدي je pense ال photocopie ديال ال passeport ديالكم، تقدروا انكم تسكانيوه وصافي وكتصيفطوه له. je pense هادو هما الوراق الاساسيين اللي خص يدي معاه باش كيقاد لكم ديك l'annexe 32، باش كيعطيوهم داك ال cachet اللي فيه solvabilité ديال ال garant. Bon، هادو هما المعلومات الاساسيين اللي خصكم انكم تعرفوهم على ال garant. عندكم مازال معلومات اخرى على هذا الموضوع هذا، تقدروا انكم تخليو لي في التعاليق وتدخلوا عندي الانستغرام. وكنعتذر كما العادة من الناس اللي ما كنجاوبهمش، حيت عندي بزاف ديال الميساجات. غنحاول انني نلقى شي حل اللي soit بشي groupe، soit شي formulaire. مازال كنفكر شنو غيكون الحل الانسب باش نقدر انني نتواصل معكم بطريقة اسهل. Une fois غادي نلقى الحل الانسب غادي نبارطاجيه معكم في الانستغرام. وكنرجع نقول لكم، اللي باغي انني انا نتكلف له بال dossier ديالو، فغادي نخلي لكم الانستغرام ديالي لتحت والايميل، تقدروا انكم تواصلوا معايا. هادشي اللي كاين، والله يوفقكم ان شاء الله يا ربي. وما تنساوش تبداو بالتسجيل من دابا باش ما تضيعوش الوقت بزاف وما تستريساوش في الاخر. يلا دابا نقول لكم السلام عليكم.